البنات جبنا الطاوه كبيره كي كتشوفوا، هي فاش غادي نديرو الخليط ديالنا. غنصايبو الخليط ديالنا اللي هي لاصوص. فاش غادي نلوحو دوك المكونات اللي جمعنا معكم، اللي طيبنا واللي وجدنا واللي صايبنا معكم كلهم. هنايا البنات درنا البوطه تسخن، غادي نلوحو فيها. هانتوما البنات زيت العود، اللي بغى يدير زيت العود والزبده يديرها. ما كنديرش الزبده، كندير زيت العود. كتجي البسطيله ديالي مذاقها لا يقاوم. هنا واحد 6 الدروس تاع الثومه كيف وريتكم في السرديل، كنحكها عاد كندوز عليها بالكراده. كتجي البنات زوينه بزاف هاد البسطيله اذا تبعتو معايا الخطوات. هانتوما البنات الثومه كنت نجيبها كي تسمعوا الزيت راه بدا تسخن. غادي نقص البوطه باش نمشي مع المكونات دقه دقه. غادي نلوحو الحامض. عصرت هنايا، درت هنايا 2 حامضه تاع البنات، عصرتهم باللبابه ديالهم، حيدت العلف وخليت اللبابه ديالهم. هنا كنلوحو السوائل كلهم في خطره وحده البنات. هنا عندنا 2 معالق ديال الماء المصيه، 2 معالق صغار ماشي كبار. هنا البنات عندنا شويه تاع الخل الاحمر، جات واحد 2 معالق حتى 3. هنا البنات عندنا الصوجه، لاصوص الصوجه ها هي كي كتشوفوها. هادشي اللي بقى راه غنديرو، ولكن غيملح ليا بزاف. بركه. ما تنساوش البنات لاصوص الصوجه راه مالحه. الفرماج راه مالح، المكونات الاخرى اللي وجدنا راه مالحه. يعني هنا البنات غادي نديرو واحد الحكويك صغير ديال مطيشه. غادي نحاول نزلو نخدمو مزيان البنات مع داك الحامض وزيت العود والمسيار. كتعرفوا بسطيلات الحوت راهي ما فيها القوام، راه ما بسطيله ما والو. كاين اللي تيقول بسطيله الحوت، ولكن راه ما الحوت ما هو حوت والقوام ما هو قوام. كنا راه كنصايبو بسطيله، ماشي كنصايبو بريوات ولا لينيم. عندنا هنا ردة القزبر وردة المعدنوس، غادي نديرو نص ديالها دابا. والنص غادي نخليوه حتى الحوت وباقي المكونات.
راه كنحرك معلقه ماشي كبيره وتنخشي يديا في الطاوه باش كوم هكا نقدر نخلط المكونات كاملين مع بعضها، لان لا سباتول واخا طويله راه صافي ما غيخلط كلشي. هنا البنات غادي نديرو كيتشوب طوماط. نتوما البنات عينيكم ميزانكم شحال عندكم ديال الحوت. هنا غادي نديرو الهريسه سطاغ، ها هي البنات سطاغ كي شفتوها. على حسب الذوق ديالكم البنات، هي اصلا ما حراش بزاف، كاين اللي تيبغي الحار بزاف كاين اللي ما تيبغيش، على حسب الذوق ديالكم ديروها. هنا كندير هاد لاصوص طوماط، كندير واحد شويه. هادي راه تلقاوها في المحلات التجاريه، ما كايناش هادي، راه كاينه ديال بيم راه غزاله. كي قلت لكم انا كنديرها في البيتزا كنديرها في كلشي. ما كايناش بيم كاينه سوليس راه موجوده. هنا البنات كندوزو القوام ما كنديروش هو الاول باش ما كيتحركش ليا. هانتوما البنات معلقه ديال القزبر اليابس، شويه ديال البزار لان البزار درتو في المكونات كاملين. غادي ندير عصا سيدنا موسى، ها هي نديرها وحده حيت الاخرى بغيتها لحاجه اخرى. ها هي لوحه انا مخليها في الماء طيب. غادي نديرو العطريه ديال الحوت البنات، ها هي الملحه ما غنزيدوهاش لان لاصوص الصوجا مالحه ولا مسير مالح كلشي مالح. غادي نخليو هاد المكونات كلهم يتشحروا. العطريه كي قلت لكم انا ما كنديرهاش من الاول لان كتحرك، كتبقاش في النكهه ديالها. المكونات سمعتوا البنات، ها هما سمعتوا كتشوفوا راه كتشوفوا كلشي. هانتوما البنات كلشي كيتشحر هنايا. هذيك ورق الرند او عصا سيدنا موسى راه كيبقى في وسط ديك لاصوص حتى تنبي ندير البسطيله عاد نحيدها، حتى تنبي نعمر البسطيله عاد نحيدها، كتبقى ديك النكهه هكاك. انا شهدت شويه البوطه. ونخليوها تشحر مزيان البنات. هاد لاصوص هنا لاصوص بعد ما عقدات البنات لحنا فيها هاد الشعريه الصينيه ديال الطروس، لحنا هي الاولى ولحنا عليها الدجاج لان الشعريه ديال الطروس راه كتهز لاصوص، والدجاج حتى هو اللي كنعرفوه راه ناشف. هنا لحناهم هما الاولين، ها هما تندوزوهم في ديك لاصوص. والحوت تنحاولوا نخليه هو الاخر. انا درت كيلو ونص ديال الكروفيت وكيلو ديال الكالامار. ها هما غادي نلوح بعدا، غادي نلوح البصله
حتى الدجاج. دابا غادي نلوح البصله والشامبينيون. البصله راه وريناكم كي درنا ليها اخوتي. ها الشامبينيون ها هو. انا كلشي كنوجدو في هذه الطاوه. الخيزو اللي حكيت ها هو موجود هنايا، حتى اللحوم مع الحوت. كنقلبوا المكونات. نفرقوا ديك البصله الدور. البصيله البنات راه فيها الخدمه، ولكن راه كتجي رائعه. هنا البنات كنلوحو خيزو ونلوحو الحوت كلشي في مره واحده. غادي نقلبوهم مره واحده ونطفيو عليهم البنات. انا الحوت راه كنديرو خضر، البسطيله تيكمل الطياب. كنت دايره غير الكروفيت والكالامار. الحوت ما تيبغيش الطياب بزاف، الا طيبتيه يطيح لك الماء. ها هو كلشي وجد البنات. غادي نطفيو عليه ونزيدو هنايا داك المعدنوس اللي خلينا هذا باش تيبقى تيعطي نكهه خضر. نحركوا المكونات ديالنا ونغطيوها تعقد على خاطرها واحد نص ساعه. تشرب لاصوص ديالها. ندوزو معكم نلفو البسطيله ان شاء الله باذن الله.